هذا عمو البير البارح كان يوم الذكرى ديالو، ودابا اليوم تزاد لي وليد هنايا في سانية الرمل، والحمد لله فرحانين، الله يجازيكم بخير. شكرا. بهذه المناسبة بغيت نخبر المغاربة اللي وقفوا معنا وتضامنوا معنا، والشعوب والقبائل كاملين اللي وقفوا معنا، الله يجازيهم بخير، السلطة والدرك الملكي والناس كاملين، وسيدنا الله ينصرو. شنو كاين لك هذا النهار هذا؟ النهار هذا راه فرحان بزاف، فرحان يعني واحد الفرحة ما تصورش. لا ولدت على خير الحمد لله، وقفوا معاها يعني مزيان الحمد لله، يعني ولدت على خير. ولدت عادية ولا بعملية ولا عادية؟ لا عادية بلا عملية. المستشفى؟ لا تعاملوا معاها مزيان، تعاملوا معاها بلطف، يعني ساعدونا الصباح مزيان، وقفوا معنا الله يجازيهم بخير. الحمد لله ما بقاش يتفكر ديك الشيء اللي وقع تما وهذه. دابا انا في تطوان مرتاح الحمد لله. شنو الساعة الزوجة ديالك تزاد لكم من بعد؟ مع ديك 12:15 هيدايا. بالليل ولا بالنهار؟ لا بالنهار، 12:15 بالنهار. دابا السمية باقي تنطلق الأم ديالو عاد باش نختاروا السمية، ما نشوفوا السمية اللي باقي ما عرفش السمية اللي بي. أعتقد رايان. لا رايان، لا رايان ما نقدر، يعني سمية رايان كان واحد مات الله يرحمه، يقدر يسميها أي واحد، أنا ما نقدرش نسمي رايان، يعني في الإسلام ديالنا ما يمكنش إذا عاود السمية، يعني ربي دا واحد رايان تعاودو نتينا بحال اللي ما رضيتش بالحكم ديال الله. أوكي شكرا. السلام عليكم، أنا أم درايان. المناسبة ديالي أنا واخا يعني بارح كان ذكرى وفاة درايان من بعد عام، بالحق الحمد لله. البارح سما كان هذيك شي حاجة صعيب شي حاجة، بالحق ربي كبير. النهار هذايا عاود صباح يوم جديد وفرحة جديدة، ربي حبيب عاود رزقني بوليد آخر، الحمد لله ونشكره وشي الله الحمد لله عليه. شوية صعيبة بالحق شوية الحمد لله. ساعدوا معايا الدكاترة الله يوقف معاهم الله يرحم الوالدين، الحمد لله داكشي جاز مزيان الحمد لله مزيان. الله يعمر راس الله يرحم الوالدين، الله يوقف معاهم، وقفوا معايا كما وقفوا معايا ربي يوقف معاهم الحمد لله مزيان. التعامل ديالهم كان مزيان، كنحس بفرحة جديدة، يعني ذكرى وفاة رايان ربي حبيب عاود الحمد لله، ربي حبيب فرحنا ورزقنا بوليد اخر الحمد لله نشكره، هو الله يرضى على داكشي كان مكتب عليهم مكتب علينا كاملين الحمد لله، ربي يخلفونا الحمد لله نشكره. ايوا الحمد لله ربي كبير، ربي هو اللي كيعطي واللي كياخذ الحمد لله. الفرحة ديالنا اليوم كانت كبيرة، وكنشكر الناس اللي ساعدونا واللي وقفوا معانا، والله يرحم الوالدين الله يكثر خيرهم. كنشكر سيدنا. مروه الخديم، مولده في قسم الولادة في مستشفى الثانية درمل بتطوان. اليوم استقبلنا الام ديال ريان اللي كيعرف ريان اللي كيعرفوا العالم ماشي غير المغرب. الحمد لله الولادة ديالها دازت ولاده طبيعية ودازت في احسن الظروف، وكيحسن لي الشرف انني اليوم انا اللي شرفت على الولادة ديالها وولدتها واستقبلت ديك المولود الجديد اللي كان هو مولود ذكر. نطلبوا على الله يعوضها خير وتشوف فيه كي بغات، وحنا فرحانين كاملين. وكنشكر حتى الاذاعة اللي كانت هنا والصحافة وجاو حتى هما باش.